يقول عبد الله بن المبارك رحمه الله: لا أعلم درجة بعد النبوة خير من بث العلم، أفضل من بث العلم ونشره بين الناس. قال الله جل وعلا فيه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. يقول عنه النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء، وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا ولكن ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر.